مو تدري بيه حروقه، ليش تفتح له الباب؟ وانا فتحت له الباب، هو بس قال شلون باب تكمت فلشت علي. ويلي حوالي، شو ريحه اكل طالعه من المطبخ. مدام ومدام، يمه احترقت البنية. يا بنيه المطبخ كله احترق. ويلي حوالي، شلون سبلت يد بثلج؟ لو حارقها ولا حارقه. على من؟ اختي تماضر. ويلي حوالي، تلفزيون شينون كيرف الجديد ابو الشاشة المنحنيه وشماله smart وماوس اير UHD 4K 55 بوصه. باروكتي. يا باروكه راح اضربه صاروخ. اويلي حويلي، خلي تفيدك اويلي حويلي.